السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتم مزيانين صحيحين على خير، نتمنى الله تكونوا على خير. المهم ما عنديش شي حاجة اللحيمه. عندي هنايا تما كيلو لاروب، عندي هنايا البصله شلاضه غليظة شوية، هذيك البصله حمراء بلديه، هادي بصله، هادي عفوا القزبر، المعدنوس، سكنجبير، خرقوم، الابزار، هذه شوية العطريه يعني كذا الدجاج، اللحم كطحنا هاد ملي كطحن في لحالة المواد الغذائية اللي كيبيع داك العطور كتقول له طحن لي يعني العطور اللي كيمشي مع اللي كنعرقوا به اللحم والدجاج. المهم كنخدم به كلشي. ها هي عملت شوية منها وشوية تويمه. هذا كاس زيت زيتونه، زيت ما عنديش القلي، زيت بيضاء، ديك الزيت رومية هذيك عندي غير قليت بها وعندي المقله عامرة، ما بغيتش نطيب بها. بسم الله. عملتها في هاد الطاجره، دابا نكب عليها. التليفون باش غويت هاد العطريه وداك التوابل، خفت نكوب واحد اليد يصور معكم، واحد اليد يقلب، يقدر يتهرق لي شي حاجة. هذا كز الزيت الزيتون صافي. اصلا اللحم كطلق ليدان. دابا نردها فوق البوطه تشحر. الملح ما كنعملهاش. صافي انا شعت البوطه كنعمل شي الملح. علاش؟ الوالدة ديالي ما كتاكلش الملحة. كنطيب اي حاجة كنقص لها ديالها، عاد كنعمل الملحة، كنقص لها ديالها ونقص لها يعني بالخضره بكل شيء، كنعمل الملح. ملي كنعمل داك الملح كنخليها تغلي، متى باش تدخل الملحة في الماكلة كنخليها تغلي شوية ونحركها غير بشوية، كنهز غير الطاجره ولا شي حاجة باش الخضرة ما كتروليش. وصافي كتدخل فيها الملح، كنخليها تشرب وصافي. لان ما نقدرش نطيب كل حاجة بوحدها، كل حاجة بوحدها كتجيني هيتا سهولة نطيب مرة وصافي. عاد كنعمل الملحة، نقص ونعمل الملحة. يلا الحبايب ديالي بقاو معايا ثاني هذا الفيديو، هذا تشحر ونتلاقى معكم ان شاء الله. هي بقات كتغلي، خليها على حسب خرجتها بكري وما تفسختش، قلت راه نعملها هذيك الثلاجة ماشي مشكل. صافي دابا شوية انا نغلق عليها باش ديك الصهد كيرجع فيها باش كتفسخ دغيا. وعلى حسب هي جبتها قبال، عجبتها بكري، قلت زعما ماشي تفسخ. ايوا مع الحال بارد شوية، لا شتي واللي طاحت. ايوا الحمد لله برد، الله يبردها علينا يا ربي. صح مع الشرقي هذا صبحت الدنيا مباخه بديك الشتي اللي طاحت بالليل. ايوا الحمد لله الله يبردها علينا وصافي. دابا صافي غتفسخ ان شاء الله، نبدا نحرك فيها. دابا ما كتعطينيش يعني التحريك، شوفي بقات كتفسخ، بقات كتفسخ. من بعد غنقلبها وندخل فيها ديك باش تدخل فيها العطريه ونشد عليها شوية، بعدات تتعرق مزيان. غنتلاقى معكم في المرقه ان شاء الله. المهم كنت غنعمل شوية البطاطا، هذه شوية القريعه السلاوي. صراحة الله كتحمقني اللحم القراع السلاوي. شبرتها غير جرتها وغسلتها. غنقطعكم وحده وشوفوا معايا بس توقف الفيديو نوريها لكم باش تقولوا شي كنكذب عليكم ولا شي حاجة. كاين بعض الاخوان ما يعرفوش القراع السلاوي، وكاين تبارك الله عليهم كلشي كيعرف قراع السلاويه. هي باقي صح صراحة الله مشيت للسوق شاهدني، عرفتي شحال كتعدل؟ 10 دراهم، المهم 10 دراهم كتعمل. صراحة الله كتحمقني انا، لا في السكسو ولا في اللحم ولا مع الدجاج، يعني الماكلة كاملة كتحمقني. اي صراحة الله الفيديو عملته مختلف، عملت معكم الفيديو باللحم والخرشف، عملتها باللحم والقوق، عملتها باللحم والجلبانه، عملتها يعني هذه المرة هذه عملته مختلف. عملته شوية بطاطا على حسب، انا البطاطا ما عنديش معاها، حسب بنتي كتعجبها وصافي. وهاد القريعه صافي غنعمل هادشي على حسب الاسرة. كتكون تبارك الله العائلة مجموعة، راه بنادم كياكل. ملي كيكون بنادم من الاسرة قليله، الانسان كيخرج بالسخانه، كيخرج ما كيجيو حتى جوج د الليل، ثلاثة اللي كيخرجوا، يعني كيمشيو للسارة ومارتيل ولا الرينكول ولا كاستيخو ولا الفنيداق ولا مضياق ولا المهم الانسان عنده الطروبر ديالو فيه ما مشاحور. ايوا صافي، دابا شاركت معكم الشيوه ديالي صافي، مزال البطاطا شوية القريعه، الله يجعل شي بركة. انا نشارك معكم ديك الطنجره هنا دابا تعرق مرقه معكم ان شاء الله يا ربي. المهم مثل واحد الكويز الماء غطيتها باش تفسخت حتى تعرقت شوية. دابا غنمرقها مرة واحدة وغنشد عليها. يلا بقاو معايا تاني هذا الفيديو وما غادي نمشيو فين. المهم الحبيب ديالنا الحمى بقات كطيب، دخلات الطياب شديت عليها. دابا غنطيح انا ديك القريعه، طيحنا ديك البطاطا اللي عملت. البطاطا ما عملتش بزاف صراحة، ما عنديش معاها بزاف، عملتها على حسب بنتي كتعجب البطاطا وصافي. وديك القريعه وصافي. يلا خوتي ما تنساونيش من اللايكات، الله يسهل عليكم ويجعلها لكم ميزان حسناتكم يا ربي. صافي انا غنسيبها حتى طيب، غنقص منها الوليدة ديال كذاك المسوس، من بعد غنعمل لها المليحه. يعني كنعمل لها الملح كينوض عليها المهم القلب ما كيجيش مع الملح. الله يشافينا ويشافي جميع المسلمين. هادشي اللي كاين اخوتي، الله يشافي كل مريض، دعوا بالشفاء لجميع المسلمين. صافي انا ثاني غنشد عليها على حسب هذا القريعه كتدير الوقت شوية. صافي غنشد عليها صافي ونتلاقى معاكم. المهم اخوتي هاد الحميمة طابت، هي طايبه. هذه نقص الوالدة ديالي بالسوسه بالملح، هاد عملت الملح، هادي عاد عملت الملح. نبقاو بخير اخوتي حتى نهاية الفيديو ان شاء الله. هادي اخوتي اللحم دابا قريعه سلاوي، شوية بطاطا على حسب ولادي.